الشخير أثناء النوم مزعج ومحرج وقد يؤثر سلباً على الصحة. أسهل طريقة للتخلص من الشخير هي الانتباه لعاداتك الغذائية. بعض الأطعمة تؤثر على الجيوب الأنفية وتسبب تهيجها، هذا يصعب عملية التنفس أثناء النوم وقد يسبب الشخير. الأطعمة اللي لازم تنتبه لها هي الأطعمة اللي تزيد من إفراز المخاط، مثل الحليب والأجبان ومشتقات الألبان عامة، واللحوم الحمراء أو حتى الموز بعض الأحيان. تقدر تفكر في البدائل، إذا كان عشاك يحتوي على لحم مثلا تستبدله بسمك مشوي، أو إذا عشاك يحتوي على لبنة تستبدلها بالحمص. الصحة تكمن في القرارات الصغيرة اللي تتخذها في كل وجبة. هذه كان رأيي والقرار قراركم.